الحمد لله كما حمده المصطفى والأنبياء والمرسلون والملائكة المقربون وعباد الله الصالحون والصلاة والسلام على سيد الراشدين إمام القبلتين جد الحسن والحسين محمد المصطفى وعلى آله المرتدى وأصحاب الأتقياء كثيرا كثيرا إلى يوم القيامة. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في شان صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين. ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم. إن الله تعالى اختار رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم ليكون سيد رسوله وخاتم الأنبياء، واختار دين الإسلام ليكون أكمل ديان وخاتم تشريعته، وكما اختار جل شانه نبيه صلى الله عليه وسلم بين الأنبياء ودينه بين الأديان، وكذلك اختار حملة هذا الدين الحنيف من بين سائر الناس فكان هم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. وها هم عصبة مؤمنة آمنوا به وصدقوه حينما كان الناس يكذبون وأزروه ونصروه حينما كان الأعداء يدسون بقتله وأيدوه في كل ساعة الأسرة. وها هم الذين اتبعوا النور الذي ينزل معه وكانوا وزراءه المخلصين وانصاره المحبين وأعوانه الصادقين، وما فتوا يذبون عن شريعته وينافحون من أجل تبليغ سنته ويبذلون أنفسهم وأموالهم لله كلمة الله لتكون هي العليا وتركوا أوطانهم لنشر رسالة الإسلام. وها هم طائفة المختارة مكن الله تعالى بهم دينه ولا الأرض أن الله تعالى منحهم شرف صحبة أفضل الأنبياء وأكرم رسول سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، فهم خيار الأمة وأبرارها ولهم مكانة عظيمة ومنزلة رفيعة، ووصفهم الله تعالى في كتابه الذي وثنى عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي فوالذي نفسي بيده لو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهب ما أدرك مد أحد ولا نصيفا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في مقام آخر: أكرموا أصحابي فإنهم خياركم. وعن أبي عمر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم الذين يسبون أصحابي فقولوا لعنة الله على شركم. وصحاب جدنا أحمد ممنوع والذي يتتابع على أصحابي نحن سنقوم أمامه وأقسم بالله العظيم إن من يتطاول على سيدنا أبي بكر أو سيدنا عمر أو على أحد من الصحابة
अशद्दु इंदी मिम्मन यततावलु अला अमी व उब्बी व जद्दी व जद्दाती ला युज़इदना अहदन इला फी सहाबी रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।